الكبيدات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كي بقيتو مع الصحيحة؟ مزيان. دابا لقيتوني جالسة كنقضي شغلي، والله الا هو طاح لي في بالي واحد الموضوع وقلت علاش ما ندخلش هنا نسقسيكم ونسولكم فيه. بغيت غير نعرف علاش في هذا الوقت ديالنا قواو المسيميمات. المسيميمات قواو وما كايناش اللي كتبغي لك الخير، ما كايناش. شوف راه يكذب عليك الكذاب يقول لك شي وحده لا هذه كتبغي لك الخير، واخا تبين لك في وجهك بانها كتبغي لك الخير راه موراك كتحفر لك، كونوا متاكدين مليار في المية. ما عرفتش واش غير انا بوحدي اللي ما عنديش الزهر ولا كلشي بحالي. واش غير انا اللي ما عنديش الزهر انني، ولا يمكن كندير الثقة بزاف، صافي قلبي حنين وكنحسب بان كلشي بحالي وكندير الثقة. حيتاش بيني وبينكم والله الا لا ما مرة ما جوج ما ثلاثة كتوقع لي وكنقول ماشي مشكل، لا هذه غتكون احسن من الاخرى. واش حتى نتوما بحالي؟ واش حتى نتوما بحالي كديروا الثقة وكيكون داك الشخص انه ماشي قد داك الثقة؟ واش نتوما بحالي ما كتخليو ما كديروا ما كتعاملوا مع الشخص والو، كاع ما كتلقاو مثل المعاملة نتوما اللي كتعاملوا بها؟ حيتاش والله الا انا براسي كنتصدم، تنقول واش غير انا بوحدي اللي كيوقع لي هادشي ولا الناس كاملين بحالي؟ حيتاش كنعيا ما ندير المزيان مع البشر، كنعيا ما ندير المزيان، والحاجة كنحيدها من راسي وكنعطيها للناس ووالو ما كنلقاش كاع داك المعاملة. كنتمنى ان غير شي وحده تكون يعني قد ماشي قد، كيفاش غنقول لكم ليها، شي وحده تقدر داك المجهود وداك المعاملة اللي كندير معاها، ولكن والو والله الى لدرجة انه ما يعني كرهوني في المعارفه وكرهوني في المصاحبات وكرهوني في كرهت صافي، وليت صافي عايشه غير في داري بوحدي، ما بقيتش داك البنت الاجتماعية ونهضر مع هادي ونضحك مع هادي. والله الا كرهوني. واش غير انا بوحدي ولا كلشي كيوقع له بحال هادشي هذا؟ واش غير انا اللي كيوقع لي هادشي ولا vraiment ما بقاتش الثقة في الدنيا؟ جاوبوني عافاك.